كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راقي وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. ما شاء الله بارك الله فيك، أحسنت وأجملت، جيد ما شاء الله يا أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ما شاء الله بارك الله يا أستاذ، أجملت وأحسنت ما شاء الله، جيد جيد. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راقي وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
بارك الله فيك أحسنت وأجملت جيد ما شاء الله يا أستاذ. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. مجمعين داد ورکو وقف کلو کی التبیا قرآن اداب سر داد ورکو. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. ثم كان علقة فخلق فسوى
علقة خلق فسوى